वाह वाह كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين حياتي حياتي ما شاء الله ما شاء الله كراما كاتبين يعلم تفعلون سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله إن الأبرار لفي نعيم वाह वाह وإن الفجار لفي جحيم ما شاء الله سبحان الله سبحان الله يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين वाह कारी साहेब वाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह وما أدراك ما يوم الدين हयाती दराज वाह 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 ثم ما أدراك ما يوم الدين वाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह يوم لا تملك نفس لنفس شيئا آه. والأمر يومئذ لله عمر دراز صدق الله